لو كان تجي لعندنا تشوف عنا العجب، تشوف الظلم، الرشوة، البيروقراطية والحقرة، تشوف المسؤولين عندنا كيفاه يحقروا في الشعب وما يحشموا لا من شيخ لا راجل لا مرأة. تمد لهم الرشوة تخدم وين تحب، يحطك في بيرو بلا ما تعرف تكتب ما تعرف تقرا. ياكلوا في الرشوة كيما العقارب، أضعف الإيمان تخلص له سهرة. في حمام القرقور كل شي بالرشوة، تكره ولا تحب، هذه هي حالتنا مع هذه الإدارة. قلبوها مملكة كاتبينها باسمهم، حتى واحد ما يقدر لهم يقرب، حسبوا رواحهم راهم في الخليج هما أمارة. تقدم ليهم ينبح فيك 100 كلب، حاطين كلابهم عسى من برا، يخدموا les affaires من تحت المكتب ومن فوق البيرو، يضحكوا معنا بالضحكة الصفراء. ياكلوا عيناني في اموال الشعب كي شغل ما كاين دولة ما كاين رئيس ولا وزارة، ما خافوا من القانون ما خافوا من الرب، ياكلوا عيناني في حق الفقراء. من المفروض هذو يحطوهم مع مجرمين الحرب ويشنقوهم عيناني باش يبقاو من بعد عبره. هذه راهي عندنا في حمام قرقور، واللي يحكم هاي واللي علينا شيكور، في نص عهده تلقى عنده هذو السيارات وهذو قصور، والمواطن عندنا عايش محقور. ولكن كاين بعض الشمايت الرخاص هما اللي داروها بنا، يتلاقى مع سيدو يسلم عليه الصباح والعشوة ونص نهار وبيو jamais يقول له صباح الخير. قلتها لكم ذاك العام في 1801 وتبقى تمشي حتى 3022. في الامان دير abonner لعمك النذير بالهاوشات، وفي الامان حبيبي.